خليها حسابي. بصيرش يا زلمة، طلعت. لا لا خليها حسابي هالمرة، معلش. أنا بدي أدفع، أنا أكبر منك بدفع عنك. خذ خيي، كله اثنين. بس كوني مناوب يعني تحت، قلت لحالي إذا نازل ننزل نتونس مع بعضنا. ولا يهمك دكتور، إذا بدك بنزلك على الموتور، صحيح مش قد المقام بس بيوصل. لكن طارق أنت أعطيته المفاتيح لطارق، ها؟ بس معلمي ضايف تحت، والله إذا بشوف السيارة لا يمعط شاربك وشاربي وشارب. حبيبي بس مخور من الجوع، رح موت من جوعي. إذا بتلفلي عروستين لبن باخذهم معي. لا يا دكتور مش عيب عليك يا زلمة، ما أنت من هالبيت كنا حطينا لك أكل. وك يا طارق، الواحد قد ما كان يعني في وجهه مي. امك ما كربتش العزيمة علي، بالعادة بتكرب العزيمة اكثر من هيك يا زلمة. يلا دقتين بلف لك. بتسواش، نحن بنسواش يعني، اذا جوعان اسا بجدد لك الاكل، شو هالشغلة؟ لا لا بديش عبك، بديش عبك، ماكل اني قبل ما اجي. وين ماكل؟ والله بهالعياده فتحنا علبة مرتديلا. هسه المرتديلا صارت اكل؟ اكل بسس يا زلمة. شو اساوي؟ قر كل هالقرايب اللي عندك وعم تاكل مرتديلا؟ طواني خليني جدد لك هالاكل. لا لا فيش داعي تعبي حالك، لا. كعيد فيك. انقبري كربي العزيمة شوي، لو بعد مرة كنت قلت ايه. شو.